مشاهدينا الكرام، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم مشاهدينا الكرام في قناتكم لا لونغ فرونسيز، ومرحبا بكم أيضا في هذا الدرس الجديد الذي سأقدم فيه مثلا accepter يقبل. الفعل accepter سأقوم بتصريفه إلى الحاضر au présent j'accepte أقبل. féliciter يهنئ je félicite أهنئ. aimer يحب j'aime أحب. adorer يعشق، هنا ليس أعشق، يعشق j'adore أعشق. إذا هنا يعشق. إذا سأحاول أن أقدم جمل باستعمال هذه الأفعال، وهذه الأفعال سأقوم بتصريفها إلى الحاضر، أي سنتعلم التكلم باللغة الفرنسية باستعمال الحاضر. وهذا الدرس هو الدرس الثاني ضمن لا كونجيغيزون فرونسيز. إذا مرحبا بكم في قائمة لا كونجيغيزون فرونسيز. لا كونجيغيزون فرونسيز الصرف والتحويل في الفرنسية. لو بريزون الحاضر، الدرس الثاني. إذا قبل أن أبدأ الدرس أريد أن أقول لكم مرحبا بكم في المدرسة الخاصة لتعلم اللغة الفرنسية مجانا. لمتابعة برنامج تعلم اللغة الفرنسية للمبتدئين من الصفر يمكنكم مشاهدينا الكرام أن تضغطوا على الروابط أسفل الفيديو في خانة الوصف وفي خانة التعليق. رابط القواعد، رابط الحوارات، رابط تعلم اللغة الفرنسية عن طريق الجمل، مهارة نطق والسماع، القصص، وأيضا رابط الصرف والتحويل. الصرف والتحويل لا كونجيغيزون فرونسيز، وهذا الدرس ضمن هذا الرابط. إذا سأبدأ الدرس على بركة الله. accepter يقبل. j'accepte tes excuses أقبل اعتذارك. j'accepte tes excuses. إذا هنا accepter نتكلم عن الفعل accepter. إذا j'accepte c'est la conjugaison du verbe accepter au présent أي تصرف الفعل يقبل إلى الحاضر. tes excuses أي اعتذاراتك. إذا هنا le verbe accepter au présent. إذا accepter au présent. Le verbe accepter au présent. La conjugaison du verbe accepter au présent. إذا j'accepte إذا أردت أن أقول أقبل الآن. إذا أردت أن أتكلم مع شخص ما وأقول أقبل الآن سأقول j'accepte. j'accepte tes excuses اعتذاراتك. وإذا أردت أن أقول أنت تقبل، أنت تقبل الآن أو أنت تقبلين الآن سأقول tu acceptes. tu acceptes tes excuses. أضفنا es. لاحظوا معي أضفنا es. حذفنا er وأضفنا es. إذن tu acceptes tes excuses. tu acceptes tes excuses. أو il accepte. il accepte نحذف es. il accepte tes excuses. هو قبل اعتذاراتك. هو قبل اعتذاراتك. إذن أنا أقبل اعتذاراتك j'accepte tes excuses. أنت تقبل اعتذاراتي tu acceptes mes excuses. هو يقبل اعتذاراتك أو هو يقبل اعتذاراتي il accepte mes excuses. إذن الفعل accepter هي يقبل. يمكن أن نقوم بتصريفه في الحاضر بهذه الطريقة. إذن يمكن أن نستعمل الجمع ونقول nous acceptons. nous acceptons avec plaisir votre invitation. نحن نقبل دعوتك بكل فرح أو بكل سرور. نحن نقبل بكل فرح دعوتك، أو نحن نقبل بكل سرور دعوتك، أو نحن نقبل دعوتك بكل سرور. إذا nous acceptons avec plaisir votre
invitation. Nous acceptons, نحن نقبل, avec plaisir, بكل سرور, votre invitation, دعوتك. إذن nous acceptons avec plaisir votre invitation. إذن تكلمنا في الجملة الأولى عن je, tu, il. استعملنا les pronoms je, tu, il. أنا, أنت, هو. وأيضا يمكن أن نقول هي elle accept. ولكن في المثال الثاني سنتكلم عن nous وvou وil الجمع. إذا nous acceptons avec plaisir votre invitation. نحن نقبل دعوتك بكل سرور. أو vous acceptez نحذف ONS ونضيف EZ. Vous acceptez avec plaisir notre invitation. دعوتنا. Notre invitation. دعوتنا. Votre invitation دعوتكم. Leur invitation دعوتهم. إذن vous acceptez avec plaisir notre invitation. Vous acceptez. C'est la conjugaison du verbe accepter au présent أي. Le verbe accepter. Au présent. La conjugaison du verbe accepter au présent. يمكن أيضا نقول il accepte. نضيف ENT. Il accepte avec plaisir notre invitation. قبلوا بكل سرور دعوتنا. أو يمكن أن نقول قبلنا هن elle accepte avec plaisir notre invitation. Elle يمكن أن نقول les filles acceptent avec plaisir notre invitation. Les filles acceptent avec plaisir notre invitation. وإذا تكلمنا عن il نحن نتكلم هنا عن مثلا les enfants acceptent avec plaisir notre invitation. إذا لاحظوا معي في المثال الأول قلنا j'accepte, tu acceptes, il accepte. وفي المثال الثاني استعملنا nous acceptons, vous acceptez, il accepte. ويمكن أيضا نقول j'accepte, أقبل, j'accepte avec plaisir notre invitation. إذا عندما أنتهي سأذكركم بالقاعدة. وهنا أتكلم فقط عن أفعال المجموعة الأولى أي الأفعال التي تنتهي بER. الأفعال التي تنتهي بER. الآن سأمر إلى féliciter يهنئ accepte يقبل féliciter يهنئ. Je félicite toute l'équipe. أهنئ كل الفريق. Je félicite toute l'équipe. أهنئ كل الفريق. إذن je félicite أهنئ toute كل l'équipe الفريق. إذن je félicite toute l'équipe. أهنئ كل الفريق. إذا لاحظوا معي هنا حذفت ER وأضفت في جو. أنا إذا أردت أن أقول أنا أهنئ كل الفريق سأقول je félicite toute l'équipe. وإذا أردت أن أقول أنت تهنئ كل الفريق أو أنت تهنئين كل الفريق سأقول tu félicites وأضيف S. tu félicites toute l'équipe. إذا هنا أضفنا ES. tu félicites toute l'équipe. أنت تهنئ كل الفريق tu félicites. وأيضا il félicite نحذف S. هو يهنئ il félicite toute l'équipe. هو يهنئ كل الفريق il félicite toute
toute l'équipe. يمكن أيضا أن نقول هي تهنئ كل الفريق، نقول elle félicite toute l'équipe. هي تهنئ كل الفريق. أو la fille، يمكن أن نقول نانسي، ندى، خديجة، فاطمة. إذن la fille félicite toute l'équipe. الفتاة تهنئ كل الفريق. وأيضا l'enfant félicite toute l'équipe. L'enfant félicite toute l'équipe. الطفل يهنئ كل الفريق. إذن سأستعمل جملة أخرى. Nous félicitons le gagnant de la course. Nous félicitons le gagnant de la course. نهنئ الفائز بالسباق. Nous félicitons le gagnant de la course. نهنئ الفائز بالسباق. إذن nous félicitons نهنئ le gagnant أي الفائز de la course بالسباق. إذن سواء في حالة l'enfant félicite toute l'équipe، الطفل يهنئ كل الفريق، أو nous félicitons le gagnant de la course، نهنئ الفائز بالسباق ونحن نهنئ الفائز بالسباق. هنا نتكلم عن الفعل féliciter au présent et la conjugaison du verbe féliciter au présent. تصريف الفعل féliciter إلى الحاضر، أي تصريف الفعل يهنئ إلى الحاضر. nous félicitons le gagnant de la course، نهنئ الفائز بالسباق. أو يمكن أن نقول vous félicitez أنتم تهنئون، vous félicitez أنتم تهنئون le gagnant الفائز بالسباق. vous félicitez. عفوا نضيف الزاد Z. nous félicitons ON نضيف ON. vous félicitez نضيف EZ. il félicite نضيف ENT. il félicite le gagnant de la course. il félicite le gagnant de la course. إذن il félicite. يمكن أيضا أن نقول هن يهنئن. elle félicite le gagnant de la course. elle félicite le gagnant de la course. عندما أنتهي من تركيب هذه الجمل سأقدم لكم القاعدة. الآن سأمر إلى الفعل aimer. إذن الفعل aimer يحب. j'aime ma voiture. أنا أحب سيارتي. j'aime ma voiture. j'aime أنا أحب ma voiture سيارتي. إن كنت تريد أن تقول أنا أحب ستقول j'aime. أنت تحب tu aimes. أو أنت تحبين tu aimes. إذن j'aime ma voiture أنا أحب سيارتي. أنت تحب سيارتك ستقول tu aimes ta voiture. أو أنت تحبين سيارتك tu aimes ta voiture. نضيف s إذن أيضا هنا حذفنا وأضفنا حذفنا وأضفنا tu aimes ta voiture. أنت تحب سيارتك. tu aimes ta voiture. il aime sa maison. منزله مثلا. il aime sa maison. أو son chien. sa maison. il aime sa maison. هو يحب منزله. nous aimons. أنتم أيضا يمكن أن تكتبوا جمل باستعمال الفعل aimer. nous aimons notre maison. نحب منزلنا. nous aimons notre maison.
vous aimez, vous aimez, EZ, vous aimez votre maison. Vous aimez votre maison. أنتم تحبون منزلكم. Vous aimez votre maison. Ils aiment leur maison. Ils aiment leur maison. هم يحبون منزلهم. Ils aiment leur maison. هم يحبون منزلهم. إذن j'aime, tu aimes, il aime, nous aimons, vous aimez, ils aiment. إذن أنتم يمكن أن تستعملوا الفعل aimer وتضعوا جمل باستعمال aimer. J'aime la langue française مثلا. J'aime la langue française مثلا. إذن ما دمنا ذكرنا aimer سنقول adorer. aimer يحب, adorer يعشق. adorer أعشق. j'adore les deux fins. أنا أعشق الدلافين أو للشا. إذن j'adore أو adorer يعشق. عفوا دائما أكتب أعشق. إذن يعشق adorer. j'adore les deux fins. j'adore les chats مثلا. j'adore les chats, j'adore les chiens. إذن j'adore أعشق. j'adore أنا أعشق أو أعشق les chats القطط. les deux fins الدلافين. les chiens الكلاب. إذا أردت أن أقول أنت تعشق أو أنت تعشقين سأقول tu adores. tu adores نضيف S. tu adores les chats. tu adores les chats. أنت تعشق القطط أو أنت تعشقين القطط. il adore les chats. il adore les chats. هو يعشق القطط. nous adorons ONS. nous adorons les chats. نحن نعشق القطط. nous adorons les chats. نحن نعشق القطط. vous adorez les chats. vous adorez les chats. أنتم تعشقون القطط. vous adorez les chats. أنتم تعشقون القطط. ils adorent les chats. هم يعشقون القطط أو ils adorent les chiens. هم يعشقون الكلاب أو ils adorent les dauphins. هم يعشقون الدلافين. إذن القاعدة تقول عندما نريد أن نتكلم عن نفسي أنا je نضيف نحذف للفعل ونضيف وفي tu نضيف نحذف ونضيف وفي il أو elle نضيف وفي nous نضيف ONS وفي vous نضيف EZ وفي il avec S أو elle نضيف ENT. إذن ES ONS EZ ENT. إذن أفعال المجموعة الأولى أي الأفعال التي تنتهي ب ER كaimer, adorer, féliciter, accepter نحذف ER ونضيف النهاية التالية. وهناك استثناءات في بعض الأفعال ولكن سأذكرها فيما بعد. إذن حاولوا أن تركزوا جيدا في الدروس. وأريد أن أقول لمن التحق بنا مؤخرا مرحبا بك في المدرسة الخاصة لتعلم اللغة الفرنسية مجانا. ستجدون مجموعة من الروابط أسفل الفيديو في خانة الوصف وفي خانة التعليق لمتابعة برنامج تعلم اللغة الفرنسية للمبتدئين من الصفر. سواء إن كنت تريد أن تعلم طفلك أو تريد أن تتعلم أنت أو تريد أن تعلم زوجتك يمكنك أن تتبع هذا البرنامج. هو برنامج لتعلم اللغة الفرنسية في 3 أشهر. الرابط الأول للقواعد والرابط الثاني للحوارات والرابط الثالث للجمل. الرابط الرابع للنطق والسماع. الرابط الخامس للقصص
وأيضا هناك رابط للا كونجيغيزون، قائمة لا كونجيغيزون فرونسيز أي الصرف والتحويل، وهو الأساسي في اللغة الفرنسية. لا كونجيغيزون هو أساسي في اللغة الفرنسية، يمكنك أن تتابع الدروس من الأول لكي تستفيد أكثر. ويمكنك أيضا أن تشاهد برنامج تعلم اللغة الفرنسية للمستوى المتوسط من الصفر، ولن أمر إلى الاحتراف حتى تتعلموا التكلم وقراءة وكتابة اللغة الفرنسية بشكل جيد، ومن ثم سأمر إلى برنامج تعلم اللغة الفرنسية للمستوى المحترفين أو للمحترفين. إذا حاولوا أن تضغطوا على هذه الروابط وهي أسفل الفيديو في خانة الوصف أو في خانة التعليق، وحاولوا أن تعلموا أطفالكم من هنا. يمكنكم أن تعلموا أطفالكم القواعد والحوارات، لا كونجيغيزون، أي شيء تريدونه وموجود في هذه المدرسة الخاصة أي في هذه القناة. وحاولوا أن تشتركوا في هذه القناة بالضغط على اشتراك وهي بالزر الأحمر أسفل الفيديو، وتفعيل الجرس واضغط على الجرس ليصلك كل جديد، لتصلك الفيديوهات. وأيضا يمكنك الضغط على جيم والتعليق على الفيديو بما يناسب الفيديو، ومشاركة هذا الفيديو عبر الواتساب والفيسبوك أو تويتر. وستجدون في كل يوم درسين إلى 3 دروس منزلة في هذه القناة لكي تستفيدوا أكثر. وشكرا لكم مشاهدينا الكرام، وإلى لقاء آخر في فيديو آخر إن شاء الله. عزيزي المشاهد، ادعمونا بالضغط على اشتراك وفعل الجرس ليصلك كل جديد، واضغط على جيم، وشكرا لكم.